السلام عليكم. مرحبا بكم في فيديو جديد ان شاء الله. في هذا الفيديو غادا نهضر على لي برينسيپ كونطابل فوندامونتو. دونك قبل ما نبداو ما تنساوش تابوناو في لاشين ديالي باش يوصلكم الجديد ديال لاشين. دونك على بركة الله نبداو. Il faut préciser que la tenue de comptabilité générale doit se faire dans le respect des principes suivants. يعني راه اي واحد كيدير لا كونطابيليتي ولا كيستعمل لا كونطابيليتي راه خاصو يحترم دي برينسيپ، عنده مبادئ خاصو يحترمهم. بالنسبه للبرينسيپ الاول هو برينسيپ دو كونتينيتي ديكسبلواتاسيون. اش كيقول هذا البرينسيپ؟ Considère qu'à la fin de l'exercice comptable, les états financiers de l'entreprise sont élaborés en présumant de maintien ou de la poursuite de l'activité de l'entreprise, situation financière de l'entreprise, environnement de marché de l'entreprise, conjoncture économique. L'entreprise est présumée établir ses états de synthèse dans la perspective d'une poursuite normale de ses activités. يعني بمعنى هذا البرانسيب كيعتبر باللي في لافان ديال ليكزيرسيس كونطابل ولا لافان ديال العام لي زيتا فينانسيير اللي كدير الشركه سون ديلابوري راه كيدارو اون بريزومون. شناهي اون بريزومون؟ هي اون سوبوزون، كنفترضو بلي الشركه مازال كدير لاكتيفيتي ديالها، يعني كاينه الاستمراريه في النشاط. علاش؟ لان في اي لحظه قدر الشركه تحدث لاكتيفيتي ديالها، في اي لحظه يقدر دير فايت، لان حيتاش عندها كاينين دي فاكتور كيأثروا على النشاط الاقتصادي ديال الشركه. من بينهم تقدر تكون الحاله الماليه ديال الشركه، سيتياسيون فينانسيير، لونفيرونمون فاش كاينه الشركه، فاش كتيفولي الشركه، يعني المحيط الاقتصادي ديالها، الظرفيه الاقتصاديه تقدر تكون اون كريز ولا شي حاجه يقدر تاثر على الاكتيفيتي ديال الشركه. داكشي علاش قلنا هنا اون بريزومون ولا اون سوبوزون، نفترض. هادشي بالنسبه للبرانسيپ دو كونتينيتي، يعني فيه هنا لا كونتينيتي، فيه الاستمراريه ديال النشاط. لو دوزيام برانسيپ هو برانسيپ دو بيرمانونس دي ميثود. L'entreprise est censée établir ses états de synthèse en appliquant les mêmes méthodes et les mêmes règles de présentation d'un exercice à l'autre. يعني الشركة خاصها تحترم نفس لي ميثود باش كتخدم لي زيتا دو سانتيز. ماشي انا كندير اون ميثود في هاد ليكزيرسيس، في ليكزيرسيس اخر ندير اون اوتر ميثود. لا، خاصني نطبق les mêmes méthodes ou les mêmes règles, exercice et exercice. Les méthodes de traitement comptable يعني ديال الطرق باش كنعالجو ديك المعلومة المالية doivent être identiques، يعني كتكون identique، كتكون متشابهة، كتكون بحال بحال. d'un exercice à l'autre، exercice exercice، ماشي كل exercice كندير une méthode في شكل، لا. donc l'information est fiable. ماشي l'information comptable اللي عندنا في داك لو دوكيومون كونطابل خاص تكون exact. بالنسبة للبرانسيپ دو كور historique، les éléments d'actifs de bilan doivent être gardés à leur valeur d'entrée, laquelle valeur doit rester intangible quelle que soit la valeur actuelle de l'élément considéré. بمعنى أي élément كاين عندنا في l'actif de bilan
كيكون مسجل بأون فالور، كتكون عنده اون فالور كتسمى لا فالور دونطري، وهاد لا فالور يعني مخاصهاش تبدل، يعني كتبقى انتونجيبل مكتبدلش كيلكو سوا لا فالور اكتويل ديالو، كيلكو سوا القيمة الحالية ديال داك ليليمون. لا فالور دونطري مخاصهاش تبدل، خاصها تبان عندنا في البيان. Les biens acquis à titre onéreux sont enregistrés à l'actif du bilan à leur coût d'acquisition. كاين فرق بين le prix d'achat و le coût d'acquisition. le coût d'acquisition راه داخل فيه le prix d'achat plus les frais، اي حاجات تحملناها فاش كنشريو داك لو بيان، transport مثلا. tandis que les biens produits le sont à leur coût de production. les biens اللي نتجنا كنسجلوهم تكلفة الإنتاج. les éléments entrant patrimoine d'entreprise، يعني أي élément داخل في الملكية ديال الشركة sont donc enregistrés à leur valeur d'entrée، كيتسجلوا بالفالور باش شريناهم. La valeur, celle-ci, est ensuite conservée comme base de référence de les états financiers ultérieurs sous réserve de correction, amortissement et provision. من بعد l'essentiel هو ديك la valeur d'entrée خاصها تبان عندنا في les états financiers ultérieurs اللي غادي نديرو من بعد، ولكن راه كيكونوا دي كوريكسيون كيتسموا امورتيسمون اي بروفيزيون غادي نهضر عليهم من بعد كور خاص. هادشي بالنسبه ل البرانسيب دو كو هيستوريك. بالنسبه للبرانسيب دو سبيسياليزاسيون دي زيكزيرسيس selon lequel les charges et les produits doivent être rattachés à l'exercice qui les concerne effectivement et à celui-là seulement. Découper l'activité de l'entreprise sous forme d'exercice, la pratique évoque ainsi la correspondance des charges et des produits sur un même exercice. يعني راه المعنى ديال هذا البرانسيب les charges et les produits كيكونوا متعلقين بواحد ليكزيرسيس كونطابل. هذاك ليكزيرسيس كيكون خاص غير بلي شارج اي لي برودوي، ماشي مثلا فواحد ليكزيرسيس كونطابل كندير فيه لي شارج ديال مثلا ليكزيرسيس كونطابل 2018 ندير فيه ندخل فيه لي برودوي ديال 2017 ولا لا، كندير فيه لي برودوي لي شارج اللي كيتعلقوا بداك ليكزيرسيس كونطابل. الهدف ديال هذا البرانسيب هو كنقسموا لاكتيفيتي ديال الشركه لاكزيرسيس، كل اكزيرسيس بلي برودوي ديالو بلي شارج ديالو، ماشي كندخلو شي فشي لا. يعني خاص تكون une correspondance des charges et produits sur un même exercice. les charges et les produits كيكونوا متعلقين بواحد ليكزيرسيس، يعني كل اكزيرسيس بوحدو، داكشي بينا سبيسياليزاسيون دي زيكزيرسيس، كل اكزيرسيس بوحدو. بالنسبة للبرانسيب دو prudence reflète d'apprécier raisonnablement le patrimoine et le résultat de l'entreprise et d'une façon plus générale de ne pas dégager une image plus favorable de celle-ci qu'elle ne l'est réellement. En vertu de ce principe, les produits ne sont pris en compte que s'ils sont effectivement acquis à l'entreprise, où les charges sont comptabilisées dès lors qu'elles sont probables. بمعنى ما كنسجلش انا ان برودوي حتى كيدخل عندي للشركه،
ولا شارج، يعني غير كنتحمل ديك لا شارج خاصني نسجلها في الشركة. هذا هو الفرق. مكنسجلش لو برودوي حتى كيدخل عندي ايفيكتيفمون للشركة، باش داك لو باتريمون ديال الشركة ولا لو ريزولطا خاص يكون ريزونابل، خاص يكون واقعي. ماشي انا عندي شي حاجة دخل شي حاجة للشركة وانا اصلا مازال ريلمون مازال ما دخلش عندي. هادشي بالنسبة لي برودوي. بالنسبة لي شارج راه إن فوا كنتحمل لا شارج خاصني نسجلها. بالنسبة للبرانسيب دو كلارتي، les opérations et les informations doivent être inscrites dans les comptes sans compensation entre elles. يعني اي اوبيراسيون كاينه في لا كونطابيليتي خاصها تكون في بلاصتها. اي كونت سجلتو خاص يكون في بلاصتو، ماشي هاد لو كونت مثلا ندخل في هاد لو كونت ولا هاد لوبيراسيون ندخلها في هاد لوبيراسيون، لا خاص يكون داكشي كلير. مثلا شاد مارشانديز خاص يكون في لا كلاس ديالو، لي برودوي خاصهم يكونوا في لا كلاسات، يعني كل حاجه يعني بلي كونت ديالها. بالنسبه للبرانسيب d'importance significative et significative, toute information susceptible d'influencer l'opinion que les lecteurs des états de synthèse peuvent avoir sur le patrimoine, la situation financière et les résultats de l'entreprise. يعني اي انفورماسيون كاينه في لا كونطابيليتي خاص تكون عندها معنى، خاص تكون سينيفيكاتيف. ماشي انا اي حاجه كنسجلها، لا اي حاجه سجلتها خاص تكون عندي اون بيس جوستيفيكاتيف. ماشي اي حاجه كنسجلها لا باش حتى اي واحد كيقرا داك لانفورماسيون اللي كاينه في ديك ليطا يعني كيفهم المعنى ديال ديك لانفورماسيون. يعني اي حاجه كتاثر على لو باتريمون ديال الشركه ولا كتاثر على لاكتيفيتي ديال الشركه ولا داخله في لاكتيفيتي ديال الشركه، ماشي انا اي حاجه خاصني نسجلها في لا كونطابيليتي، لا خاصني نسجل اون انفورماسيون اللي هي سينيفيكاتيف واللي كتاثر على لو باتريمون ديال الشركه. دونك وصلنا لافان ديال لا فيديو، نتمنى يكون الشرح ديالي مفهوم. ما تنساوش تابوناو في لاشين ديالي باش يوصلكم الجديد، و حتى لا فيديو جاي ان شاء الله. السلام عليكم.